بقول لك يا حوده، بص كده. محتار بين الجاكيتين دول وعارف انك هتفهم في الذوق. بص كده، الجاكيت الاولاني براند اسباني ب 4000 ونص، تمام؟ والجاكيت التاني براند ايطالي ب 6000 جنيه. ايه رايك اشتري انهي واحد فيهم؟ طيب ما تدوس على اللينك اللي تحت ده كده. انا شايف ان هو جاكيت خامته جباره وشكله جميل، يعني هو غزل محلي وتقفيل في ورشه في المحله، قطن مصر 100%، وسعره مش جايب ربع التانيين. ايه رايك فيه يا عم محمود؟ محل ايه بس؟ انت عايز نلبس حاجه مكتوب عليها صنع في مصر؟ كله تقفيل تعبان اكيد. بص فكك من كل ده، قول لي بس ايطالي ولا اسباني؟ تعبان؟ هي دي الكلمه اللي قدرت تطلع بيها؟ ايدك اللي تهون عليك تدفع الوفات في حته قماشه عشان بس مكتوب عليها اسم اجنبي، هي نفس الايد اللي بتهد شقه ابن بلدك. انت عارف الجاكيت اللي انت محتار تشتريه ده وراه كام قسطه صاحي من اذان الفجر؟ كام ايد شقيانه غزلات الضمير؟ وكام بيت مفتوح من ورا الورشه دي؟ الناس دي مش ناقصه جوده يا صاحبي، الناس دي ناقصه اننا نشوفهم، ناقصه اننا نرفع راسنا بصنعتهم بدل ما نحسسهم ان شقاهم عيب وما يسواش. الخواجه ابهرك لانه قدر يقنعك انك من غير اللوجو بتاعه مش هيطلع ليك قيمه. بنشتري غلاف مستورد عشان نداري بيه عقده نقص جوانا، ونهين ونستحقر اللي مننا عشان بس نوفر كلمه واو من ناس ما نعرفهمش. ايه يا عم الاوفر ده؟ انا طلبت الاسباني خلاص. هنرجع بالزمن لورا وتحديدا للقرن ال 14. قاعد في شمال افريقيا عالم عبقري بيبص على الدول اللي بتقوم والدول اللي بتقع، وبيلاحظ نمط غريب جدا بيتكرر في كل العصور. العالم ده هو عبد الرحمن بن خلدون، المؤسس الحقيقي لعلم الاجتماع. ابن خلدون في المقدمه بتاعته كتب قاعده ذهبيه لو بروزناها وحطيناها في كل بيت عربي هنفهم بلاوي كتير جدا. القاعده باختصار بتقول: المغلوب مولع ابدا بالاقتداء بالغالب في شعاره وزيه ونحلته وسائر احواله وعوائده. يعني ايه الكلام ده يا عم ابن خلدون؟ يعني الامه او الشعب اللي بتتعرض لهزيمه، سواء هزيمه عسكريه او اقتصاديه او حضاريه، بيبدا عقله الباطن يشتغل بطريقه ميكانيكيه غريبه. المغلوب بيبدا يقتنع ان الغالب ده ما انتصرش عليه عشان معاه سلاح احدث او اقتصاد اقوى، لا، ده انتصر عليه عشان هو كائن اسمى وافضل في كل حاجه. وبالتالي المغلوب بيبدا يقلد الغالب في كل حاجه تافهه ملهاش علاقه بالتقدم الاساسي. تلاقيه بيقلد طريقه لبسه او طريقه كلامه او حتى قصه شعره. وهنا بيجي دور علم النفس الاجتماعي الحديث عشان ياكد كلام ابن خلدون. العالم النمساوي ألفريد إدلر، مؤسس مدرسة علم النفس الفردي، صق مصطلح مرعب سماه عقدة النقص. إدلر بيقول إن الفرد لما بيحس بالدونية والنقص اتجاه شخص تاني بيعمل حاجة من اتنين: يا إما بيشتغل على نفسه عشان يتجاوز النقص ده وده الجانب الإيجابي، يا إما بيصاب بعقدة تخليه يحتقر نفسه ويبقى كل هدفه في حياته إنه يمسح هويته ويتقمص شخصية الطرف الأقوى. فتخيل بقى لما عقدة النقص دي ما تصيبش فرد واحد ولكن تصيب مجتمع بحاله، مجتمع كامل شايف ان تاريخه عبء وان لغته بيئه وثقافته دقه قديمه، مجتمع بيبص للغرب على انه الكتالوج الاوحد للنجاح. فبقينا نستورد منهم بس بواقي كل حاجه، حرفيا كل حاجه، سواء الاستهلاك او الموضه او اللغه. بقينا للاسف عايشين في حاله احتكار للذات، لدرجه ان لو عالم عربي عمل اكتشاف عظيم مش هنصدقه غير لما جامعه اجنبيه تعتمد كلامه. الخواجه طبعا لازم يختم على الورقه عشان نحس ان لها قيمه. بس استنى، هنا في سؤال منطقي جدا هيطرح نفسه دلوقتي: طالما احنا بنقلد الغرب اللي هو الغالب في كل حاجه، وبنلبس زيه وبناكل زيه وبنتكلم زيه، ليه مش بنتقدم زيه؟ ليه التقليد ده ما خليناش دول عظمى؟ هل ممكن يكون التقليد الأعمى ده مش خطوة على طريق التقدم؟ إزاي التبعية الفكرية بتعمل شلل كامل للعقل العربي؟ الإجابة على السؤال ده فيها سر خطير جدا. بص يا صديقي، عشان نفهم ليه التقليد الأعمى مش بيجيب نتيجة محتاجين نرجع للحرب العالمية الثانية. القواعد الأمريكية نزلت في جزر ميلانيزيا وعملت قواعد عسكرية هناك. السكان الأصليين للجزيرة اللي كانوا عايشين حياة بدائية جدا شافوا حاجة زي السحر: طيارات حديد عملاقة بتنزل من السماء، بتنزل صناديق فيها أكل معلب وهدوم وأدوية وشوكولاتة اللي سموها الكارجو. السكان الأصليين انبهروا وبدأوا يراقبوا العساكر الأمريكان وهم بيلبسوا سماعات وهم بيتكلموا في أجهزة لاسلكي وهم بيلوحوا بأعلام على ممرات الهبوط عشان الطيارات تنزل. الحرب خلصت والأمريكان مشيوا والطيارات بطلت تيجي. هنا السكان الأصليين عملوا حاجة في منتهى العبث: جابوا خشب وبوص وعملوا مجسمات لطيارات على الأرض، جابوا ثمار جوز الهند وقسموها نصين ولبسوها على ودانهم كأنها سماعات لاسلكي، وعملوا ممرات هبوط من الخشب وبقوا يلوحوا بالعصيان للسماء. كانوا مقتنعين إنهم لو قلدوا شكل الطقوس اللي الأمريكان بيعملوها الطيارات هتنزل لهم تاني بالبضايع. الظاهرة دي اتسمت في علم الاجتماع بطوائف الكارجو أو الكارجو كالتس. للأسف بقى يا صديقي في العالم العربي احنا بنعمل كارجو كالت كل يوم الصبح. لما احنا بنقلد الغرب احنا بناخد القشور والشكل الخارجي وبنسيب المحرك الأساسي. يعني تلاقي شركة لسه معمولة ستارت اب في الوطن العربي، أول حاجة يعملوها يفرشوا المكتب بين باجز ويبدأوا يجيبوا ترابيزة بينج بونج والمدير يلبس تيشيرت رمادي زي مارك زوكربيرج، وكل الميتنج والانترفيو عبارة عن مصطلحات انجليزي ملهاش أي معنى. عملنا كل طقوس سيليكون فالي. هل احنا طلعنا تكنولوجيا تنافسهم؟ لا،
طيب ليه؟ لأننا نقلنا الشكل ونسينا إن السيليكون فالي دي مبنية على بنية تحتية مرعبة من البحث العلمي، جامعات بتصرف مليارات وحرية إبداع حقيقية مش مجرد ترابيزة بينج بونج. علم النفس بيقول إن التقليد الشكلي ده بيعمل حالة من الرضا، بس الرضا الوهمي بيسكت عقدة النقص اللي جواك مؤقتا ويحسسك إنك متحضر، بس في الحقيقة أنت بتستهلك حضارتهم مش بتنتجها، أنت مجرد زبون لابس بدلة البياع. بس هنا في سؤال منطقي جدا هيخبط في دماغك، هو الغرب ده أصلا وصل للمكانة دي إزاي؟ هل هم نزلوا من السماء متقدمين وعندهم سيادة فكرية، ولا هم كمان في يوم من الأيام كانوا مغلوبين وكان عندهم عقدة نقص اتجاه حد تاني؟ الإجابة على السؤال ده فيها مفارقة تاريخية هتقلب دماغك حرفيا. هنرجع بالزمن تاني بس المرة دي لأوروبا في العصور الوسطى، عصور الظلام. أوروبا كانت غرقانة في الجهل والطاعون والخرافات، وفي نفس الوقت العالم الإسلامي في الأندلس وبغداد كانوا هم حديث العالم، كان هو الغالب والأقوى اقتصاديا وعلميا وثقافيا. تخيل معايا كده إن الشاب الأوروبي الكول في الوقت ده عشان يبان مثقف ومتحضر كان لازم يسافر يدرس في قرطبة، ولما يرجع بلده كان بيتعمد يدخل كلمات عربية في نص كلامه. والله يا صديقي زي ما بقول لك كده بالظبط، كان بيلبس العباية العربية الواسعة عشان يبان متعلم، ودي بالمناسبة اللي اتطورت وبقت روب التخرج الجامعي اللي بنلبسه النهارده في كل جامعات العالم. يعني أوروبا كان عندها عقدة العربي، المغلوب فعلا كان بيقلد الغالب. ابن خلدون لما قال كده ما كانش بيهزر. بس استنى، الأوروبيين ما وقفوش عند حتة التقليد الشكلي، ما عملوش طيارات من البوص، هم عملوا حاجة اسمها الترجمة والاستيعاب. خدوا كتب ابن سينا والخوارزمي وابن الهيثم ونقلوها للاتينية وتعلموا المنهج العلمي التجريبي. الأوروبي من ده أخذ العلم بتاعك بس ما راحش غير دينه ولا مسح هوايته ولا احتكر تاريخه، هو استخدم علومك كأساس عشان يبني عليه نهضته الخاصة اللي تناسب مجتمعه هو. خدوا الأساس وسابوا الفروع وعالجوا عقدة النقص بتاعتهم بالعمل والإنتاج مش باحتكار الذات. طيب إحنا كعرب ومسلمين في العصر الحديث إزاي نكسر الدايرة دي؟ هل الحل إن إحنا نقفل على نفسنا ونقاطع الغرب ونقول إحنا أحسن ناس ونبدأ نعيش في وهم، ولا الحل إن إحنا نتبعهم وننسى إحنا مين؟ الحل يا صديقي موجود في روشتة سحرية طبقتها دولة آسيوية كانت متأخرة عننا بكتير، بس قدرت في كام سنة تضرب الغرب على قفاه بنفس سلاحه من غير ما تفقد ذرة من هويتها. مين الدولة دي وعملت إيه بالظبط؟ في القرن ال19 اليابان كانت دولة إقطاعية منعزلة بتضرب بالسيوف والسهام، وفجأة لقوا الأساطير الأمريكية والغربية واقفة على سواحلهم بمدافع وسفن بخارية. اليابانيين حسوا بصدمة حضارية وعسكرية مرعبة. اليابان كان قدامها طريقين، يا إما تعيش في عقدة نقص وتستورد الثقافة الغربية بالكامل زي ما احنا عملنا، يا إما تقفل على نفسها وتموت. اليابان اختارت طريق تالت خالص، عصر إصلاح ميجي. اليابانيين رفعوا شعار عبقري اسمه واكون يوساي ومعناه الحرفي روح يابانية وعلوم غربية. بعتوا بعثات لأوروبا وأمريكا مش عشان يشتروا هدوم وتيشيرتات، لأ، عشان يتعلموا الفيزياء والكيمياء وصناعة القطارات والطب. رجعوا اليابان وترجموا كل العلوم دي للغة اليابانية. الياباني من دول لحد النهارده بيدرس اعقد نظريات الهندسه والطب بلغه الام. اليابانيين اخذوا السياده الفكريه، اخذوا التكنولوجيا بس فضلوا يلبسوا الكيمونو في اعيادهم، فضلوا ياكلوا السوشي، فضلوا يحافظوا على اخلاق الساموراي والانضباط وتقديس العمل. عالجوا عقده النقص عند الفرد ادلر بالتفوق الحقيقي مش بالاستهلاك. خلوا الغرب هو اللي ينبهر بيهم ويقلدهم. السياده الفكريه يا صديقي مش معناها الانغلاق، معناها الاستيعاب النقدي، انك تبقى عامل زي الفلتر، تاخد من الغرب العلم والمنهجيه والتكنولوجيا واساليب الاداره، لكن ترفض الفلسفات اللي بتهدم قيمك وترفض انك تكون مجرد مستهلك لثقافتهم. وفي النهاية يا صديقي، عقدة الخواجة مش مجرد انك بتحب الافلام الاجنبي او بتسمع مزيكا غربية. العقدة الحقيقية هي احتكار الذات، هي انك تبقى مكسوف من لغتك ومن دينك ومن تاريخك ومن لون بشرتك. طول ما انت باصص لنفسك في المراية وشايف انك نسخة مشوهة من الغرب عمرك ما هتبدع. المبدع لازم يكون عنده جذور ولازم يكون واثق في الارض اللي واقف عليها. مفيش امة نهضت وهي بتشتم في نفسها ليل ونهار. هل احنا عندنا مشاكل؟ اكيد طبعا، وبلاوي زرقاء. هل احنا متأخرين علميا وتكنولوجيا؟ للأسف أيوة، بس الحل عمره ما كان في إننا نقلع جلدنا ونلبس جلد غيرنا. الحل بكل بساطة إننا نتعلم منهم الجدية والبحث العلمي ونحط عليهم التاتش بتاعنا. خليك فخور بلغتك واقرأ تاريخك صح، مش التاريخ المتفصل عشان يحسسك بالدونية. وبدل ما تستهلك الترند اصنعه. خليك دايما فاكر انت مش محتاج تبقى خواجة عشان تبقى انسان ناجح، انت محتاج بس تفتكر انت مين وتقرر انك تبني نسختك الافضل مش النسخة المقلدة من غيرك. وفي النهاية لو الفيديو عجبك اعمل لايك، ولو انت على اليوتيوب ما تنساش السبسكرايب، ولو انت على الفيسبوك ما تنساش الفولو. والسلام عليكم.